بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، نتلرهب درس تنبوك أرلدسان كلا منال شوريو أحمد حجيسو محمد الفتاوى القرتي خوني أبولت إخلصو درس دسان شفاعة الثل بيتسول باك نتلتسا بيان هبولغو. وعن أنس دسان قال أبنا سألت نبي صلى الله عليه وسلم استجنس تخنا أن يشفع لي يوم القيامة قيامة سقيا جندي شفاعة بين أبن. فقال أورقس أبنا صلى الله عليه وسلم أنا فاعل جنس هبولوجين أبن. قلت يا رسول الله، جنس أبولوبو أورقستا صلى الله عليه وسلم استا يا بيشاسل ورقيلة أين أطلبك كيو جنس منت ألب هبولو أبن. قال أورقس أبولوبو صلى الله عليه وسلم اطلبني أول ما تطلبني على الصراط تتسجد ألب هبيلة تتسجد ألب هبولة صراط أثل أولالدا، أي شفاعة أورقس صلى الله عليه وسلم سجندي هبيزة. قلت جنس أبنا فإن لم ألقاك على الصراط جندمون صراط ألدا دانج أجونني. قال أبنا فاطلبني عند الميزان دوت سجود ألب هبيلة ميزان الداسكو تصدر بز داسكو. قلت جنس أبنا وإن لم ألقاك عند الميزان جندمون ميزان الداسكو جدانج أجونني أي وسابز داسكو قيامة سبقيا ثيك الكوشل عمل الشياسو تصلل. قال أبنا فاطلبني عند الحوض حوض الداسكو ألب هبيلة فإني لا أخطئ هذه الثلاثة المواطن جوي لهب سبب قباك الدسان كيوي قولاري نابون، أي هب سبب قباك الدا سويل دا دودا جواتي زوجي نابون. رواه الترمذي أسبيت سليب كلهم حديث. وعن أنس دسان هدينانقو أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أبنا شفاعتي جندير شفاعة بقيلة لأهل الكبائر من أمتي جندير أمة الدسان جحي المنال هرور العدمزي. رواه الترمذي أسبيت سرب وأبو داود يتسقي سرب. ورواه ابن ماجه يتسبيت سنة عن جابر دسان وعن عوف بن مالك دسان قال أبنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبن له أتاني آتين جنديق واجعلو جواج أنا ملايك من عند ربي جندير بيتران استاسكوسان فخيرني بين أن يدخل جوجي تنجي اللهس بيشزت أمونيلا جنس جندير نصف أمتي الجنة ثوي باشتب أمة ثوي نبي الدقي وبين الشفاعة جندي الشفاعة قيل دقي قيامة سقوية كمي كبزة. فاخترت الشفاعة جنس شفاعة أسبي الشاني لشي أورق صلى الله عليه وسلم سخلثون باشتل دساقي تسيقون جنس كمي كبيل دي. ويبوغو أورق صلى الله عليه وسلم سجندير أمة الدا قرحي حقيقة الدا نتلدا الهازي كولا كينب أورق صلى الله عليه وسلم سول نتلدا خون رحموغي قرحلغي بوغيب أبون ويت الله قرآن الدا جانب رسولي كولا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين
جين سمون ويت إلى ورك صلى الله عليه وسلم كنم نيجي علامة لقو رحمة سنقرو قوينابن وهي هم شفاعتك أورقس أبو لبو صلى الله عليه وسلم لمن مات هب أقيل أي خاروشيس مناهل هارون لا يشرك بالله شيئا جنسا الله كن تسوكي تشيجي أخل هولارغو أي شرك جنسا حالت إزابولارغو رواه الترمذي أسبيت سلب كلهب وابن ماجه يتسقي بيت سلب كلهب حقيقة تلدا هب كل الله سلقر حلقي جنسا جندير أورقس صلى الله عليه وسلم هدي نفشفاعة إذنك وكلين أبو جنسا قوت إيجيك حقيقة تلدا نتلاتسا جيب جوالة ثلب بسم الله الرحمن الرحيم أبون هب كل الله قر حلوكي الرحمن الرحيم أبون الله سو صفات هب كل الله جندير لازا دريدا قر حلوكي ويبقي نتلدك وچزر قولارو وعن أبي سعيد دسن بيتسلبو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أبنا إن من أمتي جندير أمة الدسن رجلا من يشفع جنسا كمك هبلو الفئام في آمزي أي هب كل قبيل الدسجي قدية قدار عدمزي ومنهم هزدا سنوغو من يشفع للقبيلة وهزدا سنوغيلا قبيلة الدسجي قدزي جنسا كمك زنجي هبلو وك انخدو عدم رجلا قبيلة سجدوت شفاعة هبلل ومنهم هزدا سنروغو الله جدو شفاعة لورا العدم سن من يشفع للعصبة جندير عصبة زي أي عقل ثلاثة جنس شفاعة هبلل ومنهم هزدا سنروغو من يشفع للرجل تشياس شفاعة هبلل حتى يدخل الجنة جل الجنة دتلوين عن رواه الترمذي أسجبت سلبوغب مشكاة المسابيح أبولت إخلده كيابلتهم ثمنس يلدا ثمقودا قبل استرانيسة سلوت والشفاعة كي شفاعتان كيكو شفاعة بوغيلا إحداهما هبك يسلو قدسيب الموقف قيامة سبقياس حقيقة تلدا عدم الحنق يسلو تلتلو عرب قياس أورق صلى الله عليه وسلم حديث هزدا بيتسوخي عائشة تيتسا رضي الله عنها يثأب لبوه أورق سابدا صلى الله عليه وسلم قيامة سبقياس الله سمح شرلدا أولا دعدم العيد قرى خزارولين أبدا البكين الجيروت شابيجي بات أليج أغو بيچان سولا ورقيلة هزو تصدقون خيال كولاريشينابون أورقس أبو لبو صلى الله عليه وسلم هب قياس هل دريعن روك أولارينابونجي يثب قيامة سبقو هب كل حقيقة دا إنسان بشونغو زحمة القيابة سنقو والله أورقس صلى الله عليه وسلم سكول شفاعت هب نقبا قنا قيامة سبقو يلدي وهب هبيج الدنيا الله سروقو بشي هبو لسون دنيا الهيت إينا بوك إناس جندية خيريو جندير أورقس صلى الله عليه وسلم جوهج أقوك إنا جندير قلدا سنقول فلوت صوبجي تادعان ليجي هيت إينا قيمة هج إباك ألدا كوليشون وجند سيب نقبا قنا قيامة سبقو يلدي إحداهما الموقف ومشقة الحال هب كليلة قيامة سبقو يسل الموقف ويدنا نقول حالة زحمة ليجي هنب حقيقة تلدا طبعا خط أبوك إني كولا ومشقة الحال أبون هبري قولي كولا يكولا قيامة سبقو يسبوك ولو حالة زحمة لي تسويال نكال دشوزان عيد أسلوت وتسوغيال كاران دشوزان عيد أسلوت يبكوتس الخلق بوغير زمانية الله سباقي تسبسر زوبالز دبانشون عدلنا خالو لكوتس وورقس صلى الله عليه وسلم الله سبقو يا شفاعة بي وهو المقام المحمود يبقى الله قرآن التجانب رخصرب المقام المحمود قبل المقام الذي جاء الناس في القرآن به قرآن الدلون ناس بجرب هلدلون في قوله جندي راية
عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا أبن أي عسى أن يبعثك الله سيلا منشي زوزو جلا بيشنسل أورك ربك الله سخيت أبهب لبو أورك استخون صلى الله عليه وسلم استخون جنس منشي زوزو جلا مقاما محمودا تنجي أولازجي أخيرازجي خاجي بيت سلب هم مقام القيامة سقوية هم شفاعة المقام وهكذا جاء الخبر الثابت نسا يدينا باج عن الخبر أورق استسان صلى الله عليه وسلم مستسان قد أرم نسا الثرقل والشفاعة الثانية كيابل الشفاعة في إخراج أهل الكبائر من النار جحيل منال هرور العدمال ججح على سراقية الجيبوغيب طبقة أي جلجلزو طبقة أي قوقابي خلبون درجة خلبون منازو درجة على مساحة في ذلك الخبر هيتلتكي أورق صلى الله عليه وسلم مسو حديث باج أرب كنيجي وأما قول الله تعالى أما الله سرعيل قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفحا أبن دود سابيل أورك صلى الله عليه وسلم جنسا مكيابولاري لجنديرغو نفسا تلقيتسين تلقيا تلقي كوشيا تلقي يا كوشال دا يا تلقيال دا جنديرغو نفسا تلقيتسين جندير تين كوشالج إنابرب ويدين قد سوغي آيات يوم لا تملك نفس لنفس شيئا هبقو كليلا تينكي نفسا تلشبقو كومي كابولاري قوينابون نتلتا الحازي كولا هتلوت إشكال تلقو هجبتي حقيقة دا قيامة سقوبوك أبوك غرب تسوغي دا قوبوك إنسانا سوق شبقو هجبتي جين دا بيزك ولم الله اسكرنغوروكو أما الله سبق يزبوغيش الله سبق قليلا قوت يابونيش وهب آيات قرآن الدرخسانيش وورق صلى الله عليه وسلم سل حديث هزده برخسانيش وهب كنا بجيب رخسون خدوم حقيقة دا الله سو زعيف الله زدرسا آخر زمان يجارة المناخت أيال دكرال الله سو رحمة دا والله سو تصوبال دخلون والله سقلين قوت يا برب أورق صلى الله عليه وسلم سبق الشفاعة ده هز قاس خل هز بهن قوت هب صدورو چيس أبولارو هبو نتلة دهاني سنبيش إزاقي ويدينان قوت هزي كل جو نتسخلا به حقيقة ده جاقا سبقويل عدم مروس هناني شال روك إنرل هب شفاعة ده حاجة القرل عدمال نيت آخر زمان يلتولا زاروك إيقون صداق سبي عرب نظامات جدور إيديالوجيال ده كوتسارال ونقرج أرز عرض سودة روحون هرورال وعرض سودة هرطلورة قلو قصد هرطلورة تلوين أبون مناخت عيال ده أمرت أمورال نتلت الهازي كولا حقيقة تلتا نتلت ساقي خلقاس لهجوني هف شفاعة تلتت اوك أتلت سهل ده الهلوابون فما خلفناهم في هذا أصلا يبقى آية تلتلتلة هز دخون عدمس إنكار هبيج إلا كناس قابون إلا هبيت أموغين قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفحا برب يوم لا تملك نفس لنفس شيئا أبرب وليس هذا من الشفاعة هل آية تلج إلى الشفاعة الحق تلترشت أرل في شيء جويتلت يتنتلتسا سبخون جبيت سن أرل دسان كولا كابورزا بزول حق تلترشت أرل آية ويدنانقو حديثال بصربة بازرشت إذا ريزة بيهن قد إيه ويلشيوك إنك سبب نزول ثالثون ويدنانقو حديث للحق تلت ويدنانقو الشبح لتلت بيتهرب أون هب ثالثون هيج أنني نتلت هذه كلها هس نصوصا تتصاد داندت أمون تتصال تنكذرون كارشابولتي چورپابولتي ويت الله قرآن التجانب رسول بقي كلا ودينا والآية الحلت إذا رولي چازوت أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أبون ويبو نتلت هذه كلب
نعم أويلا لا يملك لأحد نفعا ولا ضرا ولا رشدا ولا هدى تونيكي تشياسيج إلى مكتابزة منفعة بيلدا زرال هبيلدا تريد الهبيلدا وإنما شفاعة بوجبو رغبة إلى الله استخون قاسخولته الله جندير إلشي أورغس صلى الله عليه وسلم هدينغو شهداء زي صلاحا زي كلورب قطئي جال شفاعة هبيزة ريتشالين أبون هلد قاسله وضراعة حلقي ودعاء الله استخون أحقي ووسيلة هل هرتلركن الله استئيجي هبو جبقو إلى مراد كما قال تعالى أدعنو الله قرآن الدرخ سوقه بسم الله الرحمن الرحيم وابتغوا إليه الوسيلة نجدس الله استئولم نخلت وسيلة الله بين أبون وسيلة أين نج الله استشل النخل أورك صلى الله عليه وسلم وسيلة كولاريش ويدينانغو أصحاب زبي هل وسيلة بكولاريش والله سو كلام هب وسيلة كولاريش أورك سو حديث صلى الله عليه وسلم مسول هب وسيلة كولاريش هب كنا بقنيتلي بيان هبولل إمام زبي يدينانغو ولي زبي شيخ زبي علم ودعمال رقار العالم زبي هل كنا وسيلة بكولاريش هبو قنيتلدا بيش زيكي الحازي كوليبجو إنسان جيوك انقود إجنسا جندير عقلو غانش إيدي سوري زبون بيش هنش إباك ألدك زبون جنسا جيوكو هاولولون وقال بعض منكر الشفاعة تلتو شفاعة تلد إنكار كل العدم أبلا إن الشفاعة ليست إلا في المحسنين فقط شفاعة لا تحوث لك يا أبو رزو تكورون هج إنابون لك العدم مزو تكوروغو نتلاد الهازي كل عقيدة الثراعي الحاصل المحصول أبون قرب متساق قلاريلا حصول ثربجو حصول ثلاريلا محسنون الهلوغيلا الله رزي العدمال وهلوغيلا جدو قمونا خط أتلوينج العدمال تنجي هزي كوميك حاجة ثلاريلا كوميك حاجة ثليلا منخط أيل ذكر العدمزة واحتجوا بقوله تعالى والشفاعة لك أزيقورو نهج إن أبوليس حجة باتشلبو قرآن الثلايات بسم الله الرحمن الرحيم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى أبو جدوتس شفاعة أبولاري لهل عدمزة قروغو لمن ارتضى أي الله جدوتس رزي العدمزة قروغو تشيس قروغو ينابن وهذا لا حجة لهم فيه هب آية تثلث هذه حجة إلى الشفاعة إنكار كل جازة لأن من أذن له في إخراجه من النار حق ثنقهوشي جندي إذن القرو في إخراجه من النار جوجا حلد سعد مراق خزر يسلت وأدخله قال كولا تنجي إدخاله وإدخاله الجنة أو طريق قربك أولان وإدخاله الجنة الجنة سورة سوين رزقي إذن القروشي نتلت سبب خنوجة بيت سنانا غورك عرب درسيدا مسلم بخاري اسبيت سلبوك صحيح يوكلوشب حديث حقيقة تلد الله مؤمنزة بيت أمي مؤمنزة بازي جدود سكومي كابيزي ودنيا الله سروق جدوي حق زبوجيت الله بهبول الدساجيت سيكون جالتلوي جدور واتسز جدور شفاعت كومي كابيزه تينج أخيرا الله أبي أنبياء أذهبوني للشفاعت شهداء أذهبوني للشفاعت مؤمنة بذهبوني لهنجي خد أني لأرحم الراحمين أبون تينج الله شبقو سيكابيج الشي جوجا حلد سقوات إراقي زري يب حديث نتلت سنوجه غورت أرد درسي دا بيت سنانا مسلمين سا ويدينغو بخاري جبيت سلبوغ صحيح يكتب حديث ويباك ألدا قالب هج محسنون الأبون هباك ألدا قالبوغو أي أهل الكبائر جيجي جوغي جودوت ساسليك كابيج العدم مالكوش تابي غروغو وهزيجي تين الله أخير ألدا جندير قلدسان غرح الرحمة أبون هل عذاب الدسان خسر هري الله اسنيت كينلغو الشفاعة تزوت عم هريجي ونتلر كينلغو منالغي چورون الله غرح للتون الله اسنيت هريجي أنبياء الرسول زوتليك العدم زو شفاعة الله اسنيت ليكلون
هب قيال خواسر ثلثونجي الله سنتلرجي وأذن للشافعي في الشفاعة له في ذلك فقد ارتضاه جنس إذنك قرو شفاعة تبلوشيس في الشفاعة له هسي شفاعة بزه منخط أبو جوشيس في ذلك يسوت فقد ارتضاه هو كل الله جند سرزيوشي الله سبوك قرب هسي شفاعة بزه وهذا هبقي حق بقو وفضل خيراتي بقو لله تعالى أدعنو الله سي على من هوشي استساقيت اوك جنسا ولبوغيب غفر الله الذنوب جندر منال شررو بأن رجحت حسناته على كبائر جندر كبائر دسان جحيال مناز دسان شكالبي برهيال دسون هو قريو هل جحيال مناهل برهارو شكالبي دهلرسي الله سبول فضل صبوغي لو جندر اقل دسان أو بأن لم تكن له كبيرة يجيك أديمنا هج إسه الله اسمنا شرول كنيجي شفاعة كليلة حقيقة منازل صورة الله شفاعة بي أو بأن تاب عنها منال دسان توبها برست سجد أوك توبها بيج إسه بوجي للشفاعة فهو مغني الله عن شفاعة كل شافعين أما جنديت لك هلا بتسيكراو جنسا توبها براو مناخت أجندي قاكيج أو هولا شفاعة تبلوشيا سو شفاعة تلد حاجة ثلاريلا فقد حصل الله الرحمة هوغو الله سو رحمة حصول ثروشي والفوز كرشلجي من الله تعالى الله استسان تينجي لكيال دا كرشل باتروغي هوغيلا وأمر به إلى الجنة دي أين أمرها بروغي هو كل مناخت أهبيج أوشي ففيماذا يشفع الله صندوق لسي كومي كابيلو هوغيلا كومي كالد حاجة ثلاروشي أما كومي كالد شو حاجة ثلو وشفاعة د شو حاجة ثلو أبناني وإنما الفقير إلى الشفاعة أو رسول صلى الله عليه وسلم مسؤول شفاعة د حاجة توجي من غلبت كبائره حسناته جندير جحيل مناهل سيكلا بس دس برهر تشوغو وأدخل النار شكلهنا ورو ولم يأذن له تعالى لإخراجي منها إلا بالشفاعة شفاعة الدلسون قروغو الله سهني سقوات وقز إذن كتشوشيجي وكذلك الخلق خلق في كونهم قيام السقوية في كونه في الموقف أيضا قيام السقوية الموقف الثلث عذاب الثلث ويمزح مسيس الخلق أيضا هدينغو في مقام شنيع كيش مقام الثلث أولى كيش حال الثلث فهم هلقي أيضا هدينغو محتاجون جل حاجة لغو إلى الشفاعة كمي كابلو جيسي والأخبار الثابتة في حقها هيش الحق تلتشار الخبر الكثيرة أمر لغو تركتها جنسيبتنا لكونها جبك إن الثعلو كحمل الماء على شاطئ النهر عرور على دوغو تشيستين باتشيال داريسلون كيزي قولينابون وقال كل شرامل سول محمد أبون نيجر رايون سول مهوق رسول وك أرو صالارو عليم ويس قال كل منال شوريو أحمد حاجي سول محمد قيب منال شوريو محمد إتسا شفاعة الدخور خراب مسألة بك إنال جندير سؤال جواب باز دهور تلوشو مجيب ويس جنسا قال كل شرامل سول واس محمد إتسا والأخبار الثابتة في حقها كثيرة إيش الحق تترك الخبر الأمير لغو تركتها جنسيبتنا لكونها هبك إن الثعلو جنسي رخصة كحمل الماء على شاطئ النهر عرور على دوغو تشيسة سنبات شيل درسون أي منال شوريو أحمد حاجيس محمد صلاروك إنس أي دودابيتشو لنابون وإن كتب الأئمة المحققين حق شنقويلة مسألة بحق هرول الإمام زبازوت أختل مشحونة جلس أورلوغو بإثبات شفاعة جزبيل دلسون غير ما ذكرت هنا جنسان برخسارة قريقي تسوقي دب كوتسال نتلتسا تريخون أرال درساز دبيت سوقي
حقيقة دا محمد يعسوب يسول قدس سير يسول بوكي جنسا شفاعة بيان هبون قربت إيه ويسلو تصارجيك والأجوبة الباهية في إثبات شفاعة خير البرية أبون ويبقول تسوغي دالت أختوزكي هي بيان هبو لبوكي قرآن ويدينانقو حديث هدينانقو علم زباز غير ما ذكرت هنا جنس هنب رخسرب قرب جيلاخا إمام زبازوت أختو كابن صنو جيلا يا أخي محمد البدوي يا جندروات محمد إلا ولكن كنيجي لا يبصرونهم ولا يسمعونهم هزدا بيخيزيجي بيخولارو ويديننقو هزدا رايزيجي راولارو يبقى الله سورة الأعراف نسيال داون قادانس إلا من قبل آية الدقي قلب وإن تدعوهم إلى الهدى دوتسقل قنشال أحنني لتريد إلد لا يسمعوا جدو درعو لرلا وتراهم دودول قنشال جريخولا ينظرون إليك دقبلهن وهم لا يبصرون جدو دبيخي زي بيخي جوغو هغل قنشال قعدين قنشال زلاخيابو العدم الجيجالروك أوليلا جدو درعو لرسون ويديننقو جدو دبيخو لرسون ويبوغوني تلاتاني سابيتش زيجي تحازي كل جو حقيقة دا إنسان جيجو تلوهن رسبه ويخي زهير بوغونيجي حقيقة هجولثن حقيقة بجاقو تيالدا سوا قرولثن حقيقة بيخيالدا سوا قرولثن حقيقة برايالدا سوا قرولثن تنجي جو تلو لجو تسوجو أسلوخ بالله لوثن أما جندي الشبقو أسر هجولثن يتأمنا ولكن كنيجي لا يبصرونهم تنكيخا هزدا بيخولارو ولا يسمعونهم هزدا رايزي قراولارو لكونهم هلروك إن الثعول الصمون تنكي عن سماع الحق حق أبجرائي الدسان عنقال بكمون ماتلالر أن ينطق بالسوا بيتأرو دسنك أشازي عمي بيتسالتون قيلة عن أن يبصر الحق الثابت بالكتاب والسنة قرآن حديث الدرسون شرف حق الجوجودة بيخي الدسان مع كونهم هلروك إيقون صدق يدعون العمل بهما جودوتس قرآن حديث الدعمل هبولينابون هبكولا جاق السبقية أمة الدرشت عرب أنتي قرآن حديث الدعمل هبولين أبون جوجو وطلوه اشتيادة الإمام زبازو أدب تنهل ناقياري وأهلو جوجي هجوجي هبقودي يبرشادة سلتلتلوهن وجودو دخدو عما وخلق تلوين جيت أمون جالجوجي غنقيال ده ويلجي غنقيال سجل سبب سنكي فهل أمر الله سبحانه وتعالى الله أمره بنشيل في كتاب العزيز جندت أدعنت إخلت بالبهتان على أولياء الله سوالي سبزد بهتان سيالدسون والقنشة زعونت إزاريال دلسون والشركة دعونت إزاريال دلسون والقسيال دعونت إزاريال دلسون حقيقة دجال روك إيقون صدق الله سكينة منيجي حلسلت عبادة تابلسون الله رسولسون وبترك المأمورات أمرها برجو تيال دلسونجي الله قرآن الدا أمرها بنبقيشلا وفعل المنكرات تبهبين أبنجي هيج وعكس الدا فعل المنكرات تلتين أبنبقو مأمورات تزدا نقرت لين أبو بوغو من شرب الخمر والزنا وقتل النفس عراقي قيل دسانجي وزنا يل دسانجي وقتل النفس نفس يل دسانجي نتلدا بيخولا عراقي بيخولا أناشاجي بيخولا وزناجي بيخولا بازار روتشا بازول وقتل النفس راسكي عيب هج النفس عيجي بيخولا حقيقة دا شبقو كوش هج الحجة بزدسون دليل ازدسون جيجي عقلو كامل دشج العسين ثم الله زرقل الحكم بزدسون جي وهل يقال لمن يعلم لسان العرب عالما أبو ليش العرب مثلو تشيست علم تشينابن كلا كيسيلا ثم كلا كيسا إن في بلدتنا موسكوا جو شرامي سواس محمد مسكوال دوك أرقايت أوقوها زمانيل هاب نتلر شهر دايلا مسكوال دا سسسر بوغ زمانيل
رجالا روسيا عروس هزول بيخين الرجل جاقروا تشابيكي تشانجي عربة سروسة سيارة العمير الرجل يعلمون لسان العرب عرمت جدود الحل رجو بحيث يمكن لا يقدر هؤلاء المدعين هب قرآن حديث الدعبابة للعدم زقب بجارو لارب كتسل عرمت سلل تشانجي عروس الرجل أن يتكلموا أي هب قرآن حديث دعبابة لزد سجد سيكون حلل رجو في محاورتهم تنجي هزدخون جدود سنقاش هبيسلوت هب آلو دعوات هزدخون نقاش هبيسلوت هزد سجد سيكون مثل العروس الرجل على الكمال كامل كتسلدا فهل يقال لهؤلاء المسكويين مسلمين عرمت هنين أبون سينجال مسكويل دروجز دا بسربة بيلن أبو لشيلة نجد قرى عرب كولا نورد أوست أبو لباك مسكويل دا كويدال بريما كواس أبو ربراي دوا دوزولوك أرسو بيت أرسو حقا ثلوت يالوتشز نايو كوران چم أون أبون حقيقة دا بريما كواس دا عرمز ثلاثين كينيجي يوك أنا عرب أول كابز دا باسولتون إراق دا ويقول تسوغي دال باك أز دا حقيقة دا نجد قو بيخربجي كولا چانجي سويتسكي سيوزالو باسولستو با قروغل عدمز عرب أول كابز دا ثلينكينيجي بيتسولي عرمز ويدا قو تصدقني تلتا الحازي كولا الله سوك حنقي تسوجبوكي ورا تسوجبوكي الله خيالو علم تسوجبوكي ظاهري القرآن حديث بيتشي استلاح الدر قون تسوجيش بوكي نتلداوي خولار عروس مزحلو شينوچي عروس هزو كنا نيجي كودكس جندال حلوتون جنسا چانگو سناباز سالون گروگو يوريديچسكي ابونجو ظاهر خلابون هب نتلدا كوچزر قولارو جيجي جوجي داماسكال دا خاصب اول بوغو باب تومابون هب اول درات صدال خريستيانا لوغو اما جال عربسك الحلال هزدا تسونيجياس ابولارو علم زبينابون نتلدا الحازي كولا حسن استرس قدس سيريس ابو لوراي علم زبي ابولا الله حلال چاز دابون حرام بجودوت ستول الهني بين هم بوغيب الله سوك حنقون ورا تقويل دا نق جاري تلوليل ديدا الله حالين ابونك الله ابرب جعلارو جانبوك تقوى چياسو قوات إباق خيزي كولا إمام زبازول باق خراب كينيجي تاريخ السري خنروك أرال چحيج احيال ولي زبي الشيخ زبازول باق خراب كينيجي جاني سنس حاقو چياسو قوات إبا زهير تلولي كينيجي زهير چرخل سراقل يبقى نتلدك وچزر قولارو أورقس أبو قيس صلى الله عليه وسلم كاكيل تيو دواني وكويرال ريهون جوا ساندي ويخيدال هاو تشيا سوريلا راك الله سوك حنقل بوك عرب أناني لقبالجي حنقلاني ناون هبجي نتلدك وچزر قولارو شه تутсу غدين برايجي كون كلوينج أغروك إن متشيخال وهز درسلرال تسوغيدال متعليم تينكي متعلم هتسه تسوغيدال اميرو جاقا انوال تيبا بروغل بات آبات القرقرال جال كلوينج أغروك إن بات إنا سلوبيت سيزة الله بات إنال دي بالله لنابون بيت عربوغو الله بات إنال دي بالله لا أما دنيا الله سروق وشاريا بحكمو بيتلين كاناني ظاهركي قراعو للسيدال هبات إندو تسباق چون تيج أغو قوات إباق خاينجي آبي لغوستشه بات إنال تجاني بوغيبجو الله استقوروني الحلارين هيش عمر أصحابس أبوني رضي الله عنه يس وحي قد أرى قويل دسناقي بات إن نتلتس الله استت أمون تلا ونحكم نتلتس حكم حبيلا زهير زق بالله ننابون هبگی کوچه‌زر قولارشه همزه آموگو تسوتسیالتین بات اینال دک انصولل جدو قرار جهش خدو بات اینال دست زهیرال دک انصولل جاق قویت روگل عدم ازو مذهب هی کولا مثال لبوس هنی دعبا قدساتلو تسو دنیاوی ایش بگونانی جال بالله کی به خوندشلی کی بگو ابون جدو اتسی کنشولی بگو ابون قانون نشورا قلده بگونی قانون دک انصولا
Dubech ugu shariabra qalda samuguni mashkita qedivir zabazu qek antsula. Gozda kiaz da saungi shulev hech unani rekke tazu qek antsula. Hab kula hedinav zaman heb zaman nitletsa mutsbil heze kula shulyayal golk antsiç uguruk ine durahanire vajal giheze kula bit aramnu khalde Umar ashabas radiyallahu anhu yasghurab kinigi jiv shariat bit sharavuk inal haqiqatalda Jin sabuna bat in nitletsa Allah astet amun tela nitletsa zahiralda hukma bilavun. Es niger haribugu bat in wetsa Allah astet wetsa zahiralda ditsa gi bat alhech uk an zahiralda harakat baq nitletsa haqiqa zahir habize. Hebugu nitleta sant Allah habulivju. Hautu fulano lik awin abun asul bat imugin abun asubat abat eljal haruna. Due khuntsio alima ugin abun dos subat abat eljal haruna. Anisatio muhaddis ugin abun has subat abat eljal haruna. Due satio mufassir ugin abun dos subat abat eljal haruna. Hedi nevjud suru qujani hanani hunyurat salibuk ularu bardak vuk ula. ونتلدا قلت هذه كل الدين دين النظافة ديمك راتسالي الدين راتسالي أبدا كنا منيكي قلدش شوي هبون فما أستقى قول من قال تنجي أبو لوتيا سراع البيت إيقويلا لو كان بالعلم من دون التقى شرف الله سوك حنقي جهج علم ودلون خيرات بك أراني لكان أفضل خلق الله إبليس خلق بالشون خيرياب إبليس بك إناني نابن خلق أصل بيشون خيريا يتنتدى هذا كلهم قادان إلى إيشكو علمه هب إلبيس هتلوق بك إتسو علمه هتلوق هج إفلي إخلاص الله السعلو جنس أمرو إيش هبي هب نتلدى هذا كله الله سوك حنق هتلوق هج إفلي بك أران هل الله أمرو هبي دل سجده هبي زبوك إيجي آدم عليه السلام مسه قرآن الجانب جيب الله رخصومو جيب هب كوچهزر قولارو نتلدى وانسان نتلدل هذه كلها حقيقة تلتا علم چيك ودعوزة كلها علم چيك ودعوزة كلها ابو نتلدس بيتسيزة كلها رفلي توحو اوب باقيزة كلها رو نتلدل هالشيك اب توار برتسين اب توار بازار دا ركلامة يسلي حاجة كلها رفلي حقيقة تلتا عدم جدود ساقو غبوسو رفلي أما ركلامة بهارونا تو غاريتسا بو خراب شهوات تزو غاريتسا بو خراب شهوات تزو تسنگي فلانة بالله هزو كراب تو قطور بارا بيقية نتلت الهازي كولا قاعد أبوك إخاروشي توار ركلامة نيف نجدايت سينامون نتسام شبيت سلم محمد سعيد رمضان بوت يسول درس هزدسان تو مقطع بيخانا نيجي قوت عرب تورز دل انترنت هل دجانيم توتشيز أبو العلي زبي قطاري زي كل علي زبي قطاري زي كل غص أبو لبويا أخيلا عدم أزغوري لتشي قطارو لتسين الله قطاري زي كليلا دو تشيجي وقوني الله سوك حين قرو جين تتصالر الدعمل هبولو ورع بوغيو تقوى بوغيو الله جين تساقوت أمو العدم الغوك ودعويزي حديث هزده دين قريش بوغيب الله سيد سولا وكيدال الله أبو لله ملاك زبزدا فلان الله جندي وكنا نوجيج وكنا نوجت سعدام الجت أمر وكي زينابون نتلر عدين جروخ هنسان ركلامة دوباسان ركلامة غباسان ركلامة بزهبور رجو ركلامة بزدا ريشربوك الله نتل جو حركة باقي كولا الله سروك للثروك إنه الله سروك يا زمانية الله است أمول عدم نيت سروك كذا هيج أنا نغوب نتلر غوب روك يبوك الله نيت مسكين يلدلون أسراب خلقت أس يلدلون أسراب نيت خيلدلون أسراب وك أروك إتشغوتشي هلارب هب كوتسال هل حقيقي يبروكي نتلر قرآن ننقي خود ولهب نتلر تسبوسيز كل خالق بيت إرهان استسان الله وكينال عز وجل الباقي أبو رب سيبات جندي بوغيو هبنجي نتلدك وچهزر قولارو وقرآن الدجانبوك إيجي يعز الله من يشاء الله سيبوك خيرو الله استعدي عن هولا ويذل من يشاء الله سيبوك خيرو الله سعودو عنك هولا ينعون هبنجي نتلدك وچهزر قولارو فلله درك ورضي الله تعالى عنك على ما اطلعت عليها تنجي الله سيبوكي لها
تنجرت سيلة الله رازي ثقيل دودا سموجين دوا كرجيلدا ورزقنا ولجميع المسلمين نتلاقي كنا زيقو كنا نجيبو سروا وزيق الله سلقي شفاعته يوم القيامة قيامة سقويل شفاعته جندي شفاعة يوم يحرم أولئك المنكرون المفسدون تنجي هب قياسلة تنجي هل إنكار كورا هل فسان سياسل أهل جل محروم هرول قياس الله سيلد السنة شفاعة لجي فلولا العجلة بسرعة الرسول تو أولو چپاری خخو وك إنغورو أناني لأجلت لكم القلم بجميع المرام جنسا جيجي جوجي دوية قلمتسا قان نقبا قون كغت بيت كنم نيجي مراد قازبوك أنيلا ولكن كنيجي هذا لقطة العجلان حبوكي بقويلا أي خخلياس قاربجو وأوصيكم بالدعاء جندير وسيات بنجد الدعاء يلدشون أخوكم نجر واتسلا ومخلص ودكم حقيقة باتسد نجد خروج خبوكي وقيلا الكاتب البليد أي جنس قارويلا بيتشيج أو ابن الجليد أي شراني لسو محمد أبو لوكينا الجليد أبو قانا جنسا محمد المهوقي أبو مهوق محمد حقيقة تلدهبك الدهان ساب كغد كوتا كالدسن فساحة يلدگي كوتا كالدسن بيرتسيونگي كوتا كالدسن ثيكي قومو الله رزي تلاقي جندسا والله نتلاقي جندي رزي تلهزي كلب نتلقيل دسا محرومگي هروگي نتلر درس هاني بطلبو نتلر زمان تلعلبوك والحمد لله رب العالمين